السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال أولمبيات رياضيات وهو في الهندسة، وهذا السؤال من ألمانيا. أوجد الأطوال الناقصة في الشكل. معنا هنا الشكل كما نرى أمامنا شكل رباعي موجود فيه هنا مقسوم إلى جزئين، جزء فوق في الأعلى هنا مثلث وجزء تحت هنا شبه منحرف، وموجود معانا في زوايا متواجدة في الأسفل هنا 75 درجة وهنا 75 درجة، وفي زاوية هنا فوق في الأعلى 15 درجة، وفي ارتفاع الأول وفي هنا ارتفاع التاني وهنا الارتفاع كاملا اتش. وفي عندك الضلع ده موجود هنا بنرمز له بالرمز B بيساوي 3.8 متر، وفي عندك هنا ضلع آخر هنا C قيمته 7.4 متر، وهنا الضلع ده دي غير معلوم والضلع هنا A غير معلوم. المطلوب إيجاد هذه الأضلاع الغير معلومة. مش بس كده، وكمان مساحة الشكل كاملا. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات وأسئلة الهندسة بالخصوص يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في البداية بنبتدي إن احنا نركز على الجزء العلوي هنا في الشكل. موجود معانا هنا طبعا زاوية دي زاوية ايه قائمة هنا كما نرى أمامنا، فاحنا ممكن إن احنا نحاول نبحث عن الاتش واحد ونبتدي إن احنا نجيبه الارتفاع الأول ده. هنا نبدأ إن احنا نحسبه، إن احنا هنتعامل مع حساب المثلثات ونقول ساين 15 درجة. ساين 15 درجة دي بتساوي معاك هنا ال H1 على هنا ال7.4 من 10. فبالتالي هنا لو ضربنا طرفين في وسطين عشان نوجد ال H1 هتكون بتساوي معانا هنا ساين 15 درجة مضروبة في كام؟ مضروبة في 7.4. يعني إذا ال H1 ده هتساوي معانا 1 وكام و92 من 100 هنا. يبقى هنا ده هتكون 1.92. وبكده خلصنا من ال H1. طبعا هنوجد عندنا لازم H2 بعد كده، وبرضو هنا ونوجد الدي وبنوجد الاتش اللي موجوده كامله هنا، ونوجد الاي اللي هنا. كل ده لابد ان هو يتجاب، وبعد كده في الاخر هنوجد ايه مساحه الشكل ككل. طبعا هنا دي القيمه دي هنا دي القيمه اللي هنا الجزء ده هيساوي دي زيها بالظبط. هنا لو اوجدنا قيمه الدي يبقى اذا بتكون ايه متساويه معاها. موجود معانا برضو هنا دي هنا المثلث ده كان هنا الجزء ده قائم، يبقى هنا الجزء الزاويه دي ايضا بتكون زاويه ايه قائمه ايضا. والجزء اللي فوق العلوي اللي هنا هنسميه او نرمز له بالرمز اكس، والمطلوب طبعا ان احنا هنبتدي ان احنا نوجد او نحسب اكس. وهنا لو جينا ننظر لهنا الضلع ده والضلع اللي موجود هنا والضلع اللي موجود هنا، يعني ان الزاوية دي 75، يبقى بالتالي الزاوية اللي هنا لابد بالتناظر هتكون زيها 75 درجة. فهنا دي هتكون 75 درجة. فمن هنا هنقدر ان احنا نوجد او نحسب قيمة اكس. هناخد ساين هنا ساين كام؟ ساين ال75 درجة دي بتساوي ايه؟ بتساوي هنا بالنسبة للمثلث اللي موجود معانا هنا ده، فبتساوي هنا الواحد 1.92 على كام؟ على الاكس هنا، لان احنا شغالين في الجزء المثلث اللي هنا، المثلث ده الجزء ده عشان نبقى عارفين. طيب هنا طرفين في وسطين، يبقى اذا ممكن ان انا اوجد قيمة الاكس. الاكس دي هتساوي معايا 1.92 على كام؟ على ساين 75 درجة. يعني اذا دي بتساوي 1.99. 1.99 ده مين بقى؟ ده قيمة الايه؟ الاكس 1.99. واحنا كنا متفقين ان الجزء ده بيساوي الدي، وانا اقدر اجيب الدي في الحالة دي ان انا اطرح ال3.8، ان كل دي عبارة عن البيب 3.8، اطرحها من الجزء 1.8. فبالتالي هتكون بتساوي 1.8 من ايه؟ من 10. ده الجزء اللي هنا ده
هيكون ب1.81 آسف، 1.81. يبقى إذا الدي هنا هتكون بتساوي 1.81. والدور بعد كده إن احنا نوجد ال H2. فلإيجاد ال H2 هبتدي أسقط عمود موازي له هنا. العمود ده هيعمل لي زاوية مثلث إيه؟ مثلث هنا قائم الزاوية، هنا أيضا دي هنا المثلث ده قائم الزاوية أهو. المثلث خدته على جنب هنا، دي هتكون H2 لأن ده بتساويها بالظبط H2. وهنا طبعا دي الزاوية قائمة ودي 75 درجة، وهنا 1.81. فهنبتدي إن احنا نقول إن ساين هنا، نقول ساين ممكن نكتبها هنا ساين 75 درجة بتساوي ال H2 على 1.81. فبالتالي أقدر أجيب قيمة ال H2 ده هتساوي كام؟ 1.75. اللي هنا ال H2 ب1.75، وبالتالي نقدر نحسب ال H اللي كانت هنا كاملا. نجمع ال H1 وال H2 نجمعهم هيكون معايا الناتج 3.67. أصبح هنا أنا عايز أحسب ال A، أبتدي إن أنا أجيبها إزاي؟ هتلاحظ هنا الضلع المقابل ده أهو مقابل هنا، ولو عملنا الامتداد الخطين دول هتلاقي ان ده هنا A الجزء ده هيساوي هنا الجزء من هنا لهنا هيساوي الجزء الأخضر ده، وهنرمز له بالرمز Y كما نرى أمامنا. هيبقى هنا Y. فطبعا سهل جدا ان انا اوجد Y. هتلاحظ ان ال A كاملا كان فيه جزء تاني هنا وجزء تاني هنا، وبالتالي هنرمز لكل واحد فيهم بالرمز Z. طب نوجد الواي الأول. الواي ده هنبتدي نشتغل على الجزء العلوي في المثلث اللي هنا ده. هنقول هنا كوزاين 15 اللي هي الزاوية 15 دي بتساوي هنا 7.4، هنا أهي 7.4 على كام؟ على الواي. وبالتالي هنا يبقى كوزاين، يبقى طرفين في وسطين، هيبقى يكون معاك كوزاين ال15 درجة مضروبة في الواي دي بتساوي 7.4. يبقى إذا ممكن إن أنا أقدر أحسب قيمة الواي. يبقى الواي هنا بتساوي 7.4 على كوزاين 15 درجة دي بتساوي 7.66. يبقى إذا عرفنا إن الواي ب7.66. يبقى هنا الجزء ده ب7.66، وهنا الجزء ده هيكون 7.66. لكن الA كاملا في جزء هنا لسه وفي جزء هنا لسه، هنرمز له هنا زد وهنا زد ونبدأ نحسبهم أو كما بالشكل. هنا زد وهنا زد. طب أنا عشان أحسب الزد دي أنا أقدر إن أنا أخدت المثلث أهو على الأسفل، فبالتالي هنا هيكون زد هشتغل بإيه؟ بالتان. هنا تان إيه؟ تان 75. يبقى هاخد تان أهي تان 75 درجة دي هنا هتساوي لي كام؟ هتساوي 1.75. اهو الضلع ده واحد المقابل 1.75 على كام؟ على الزد. يبقى هنا الزد المتواجدة معانا. طبعا هنا طرفين في وسطين، يعني إذا تان 75 درجة مضروبة في الزد دي بتساوي 1.75. يعني إذا الزد دي هتساوي كام؟ هتساوي معايا هنا 0.477 من 100. يعني إذا الجزء ده 47 وهنا 47. نجمعهم مع مين؟ مع 7.66. يبقى إذا أقدر أحسب الA كاملا هتكون بتساوي هنا 8.6. يبقى إذا جبت كل الأطوال الناقصة اللي كان هو محتاجها. فاضل إن أنا أبتدي أحسب مساحة مين؟ الشكل ككل. فمساحة الشكل كاملا عبارة عن إيه؟ عبارة عن مساحة شبه المنحرف اللي هو الجزء اللي تحت ده. مساحة شبه المنحرف ممكن إن احنا نبتدي نرسم الجزء كده بالشكل ده أهو، مساحته ده زائد مساحة مين؟ زائد مساحة المثلث اللي هو الجزء اللي فوق. طب أبدأ بمساحة شبه المنحرف. يبقى مساحة شبه المنحرف عبارة عن إيه هنا؟ عبارة عن نصف، هنا نصف مضروبة في القاعدة الأولى زائد القاعدة الثانية في الارتفاع،
أو ممكن الارتفاع الأول، القاعدة الأولى زائد القاعدة التانية في الارتفاع على 2. دي صح دي صح. هنا هناخد هنا النصف في هنا القاعدة الأولى على القاعدة الثانية، ادي 8 ما يفرقش من الكتاب الأول، 8.6 زائد 67 و67 من 100 مضروبة في كام؟ 1 وإيه اللي هو الارتفاع، 1.7 من إيه الارتفاع ده اللي هو 1.75 من 100. مع الحساب لها هتكون بتساوي هنا الناتج بتاعنا هيكون 14.23 متر ايه مربع او وحدة مربعة، على حسب احنا هنا بالمتر يبقى متر مربع. طب هجيب مساحة مين؟ مساحة المثلث. مساحة المثلث طبعا معروف انها بتساوي مين؟ بتساوي نصف القاعدة في الارتفاع، نصف القاعدة في الارتفاع، يبقى نصف في القاعدة اللي هي 7.66 القاعدة دي اللي هي دي المثلث اللي فوق ده احنا بنحسبه في الارتفاع اللي هو 1.92 في 1.92 نحسبها هتطلع معايا هنا 7.35 متر ايه مربع. طب عايز المساحة الكلية للشكل، بتساوي ان انت بتجمع المساحتين اللي انت جبتهم، هتطلع معاك المساحة 21.58 متر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.